You and me, oh, you and me, oh, you. السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش كتعاودوا؟ اموركم هانيه؟ كنتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير يا ربي. بغيت نقول لكم شكرا بزاف على التفاعل ديالكم وعلى les likes اللي كتخليو ليا و les commentaires حتى هما، شكرا بزاف للي خديكم عليا. ال vlog ديال اليوم غادي يكون خفيف ظريف. هكا بغيت ندوز معكم واحد la routine ديالي ملي كنخرج من الخدمة شنو كندير وداكشي. وهنايا ملي كنت خارجه صحيبتي كتفاجئني بواحد la petite surprise، كنقولها شكرا بزاف من هذا المنبر. ملي شافت معايا ال vlog اللي كنت بارطاجيت معاكم comme quoi كنت بغيت دوك الكيسان، ايوا هنايا جابت لي هذا، قالت لي هذاك خليه المشروبات الساخنة وهذا ديريه المشروبات البارده. كنقول لكم شكرا بزاف. وشكون اللي بحالي فيما كتشري شي حاجة ولا هادي ضروري خصني نشمها. مهم من هاد المنبر كنشكرها، شكرا اختي لا خطك عليا الزين ديال البيرو. ومن هاد المنبر حتى نتوما كنقول لكم اللي عندها شي صاحبتها تهلا فيها، واللي عندها شي صاحبتها تفكرها، يا ب les cadeaux يا بالكلمة الطيبة يا بالكلمة الجميلة، اي حاجة زوينة. كيف ما كنبارطاجيو مع الناس الحوايج زوينين راه كنبارطاجيوهم حتى مع راسنا، كنحسوا بواحد الايجابية في الحياة بصفة عامة. كنكونوا محبوبين من طرف الناس اللي دايرين بينا، وهذا الشيء كينفعنا حنايا كاشخاص عاد ينفع الغير كيف ما كنقولوا. المهم قويت عليكم فلسفة. صافي هنا مورا ما وصلت للدار جلست كنرتاح شوية، كنت لقيت نبع الحنان كتوجد لينا هكا مسيمنات، هي راه ماشي لينا، هما راه كانت عندها commande، حيت en fait حنايا راه عندنا واحد مشروع هكا صغير. نبع الحنان كدير هكا les commandes، les plateaux salés، les mini cakes. donc هذا هو ال compte ديالنا في انستا فين كناخذوا les commandes. مرحبا بكم كاملين عندي بنات رباط سلا تماره، مرحبا بكم، ما كرهتكمش تكونوا عندي الصراحة. نيت رمضان جاي اختي، علاش اختي غتبقاو تماره؟ انا اختي نضرب تماره، انا ولا ماما نضربو تماره. هذا ال marketing من نوع اخر. Vraiment كنتمنىكم تكونوا عندي، مرحبا بكم عندي. صراحة كنديروا les plateaux salés، هكا رغيفات، حريشات، مسيمنات، خبيزات ديال الزرع، رغيفات ديال الزرع، المهم اي حاجة ديال الزرع كتصايبهم ماما. هنايا كنعمر هاد ال mini cakes هادو، donc عمرتهم sauce caramel و vermicelle chocolat. صافي هنايا دزنا للطويبله ديالي كنحطها. كيف ما قلت لكم راه حنا درنا فطور وعشاء وغدا، خلطنا كلشي. غتبان لكم الطبلة ما غتشوفوا فيها والو. صافي حطيت هكا زليفات ولا المعالق ونيت كنستعدوا لرمضان ان شاء الله، مبقى ليه والو، الله يدخلوا علينا بالصحة والسلامة والعافية يا ربي. صافي انا حطيت الكيسان العصير وهنا البلاطو ديال les cakes، هادوك راه اللي جاوها محمرين شوية ما درتهمش مع la commande ناكلوهم حنا. صافي هنايا الشليضه ديالنا، وهذه هي الطويبله البسيطة المتواضعة bien sûr. كنتمنى تكون عجبتكم. وهنايا هاد الحريره كديرها هي ببصيله والحلبه، تومة، حب رشاد، عرفتوا راه كتجي ما شاء الله ديال البرد صراحة. الا كنتو بغيتو هكا نبقى نبارطاجي معكم هكا وصفات كيفاش نطيبوا هادي قولوها ليا. صافي هنايا كنوريكم الكيكه والكوزينه. والان مع المفاجاة الكبرى. هادشي تبارك الله، ولكن شوف غندير لها. ها نتوما 1 2 3 تارا، كلها كانت كتجمع بحال هكا. المهم انايا مورا ما ساليت اختي جيت نتهلا تفكرت وجهي واخيرا تفكرته صراحة. واحد الحبوب ناضوا ليا، راه دابا راه عليه شي سيمانه ما بغاوش يمشيو، قلت لهم اجي نتبع بكم بواحد الماسك هو هذاك. هنايا خديت، درت بعدا داك ال scrub، درت هكا gommage خفيف، وهنايا خديت الشاي الاسود مع مايزينا ودانون الصوص. تقدروا ديروا داك ليبتون ولا تقدروا غير اتاي حبوب، خذوا شوية طحنوه وديروه صافي، هكا تابليكيوه على الوجه ديالكم تقريبا واحد 20 دقيقة، حتى كينشف. وكتا هو كديروا هكا على شكل gommage، غير هكا حركات دائريه خفيفة صافي، وكتغسلوا بالماء وكتيدغاطيو وجهكم باش ما بغيتو. انا هنايا كنسالى ليا crème hydratante، خديتها، درت هاد l'eau rosée. هنا كنكونوا وصلنا للنهاية ديال ال vlog، وهنا كنقول لكم bye bye، كنبغيكم وكنتمنى ال vlog يعجبكم.